ربحتكم، c'est bon، ربحتكم، الحمد لله، خلاص c'est bon. كارولين ربحتك، خلاص. الشعب كاع contre كارولين. ما درتي والو، ما قضيتي والو. هضرتي عليا زيد طلعت، هضرتي على مرتي زاد طلعت. الشعب حبها، الشعب حبني. ربحتكم، c'est bon، خلاص. نصفق لروحي والشعب كاع يصفق لي. ربحتكم، خلاص. باذن الله اخر رد خاوتي، مش حزن ريبوندي. ريبونديت لكم اليوم على كلش، ريكوردي وراي باينه. ربحتكم، الحمد لله يا ربي. ربي نصر الحق. علاش اليوم قريت سورة سيدنا ابراهيم، فيها الظلم، فيها هذا المقطع تاع الظالمون. نحفظوا غدوه ان شاء الله، لازم نحفظوا. اقسم بالله يا خوتي، قريت سورة سيدنا ابراهيم مقبله. الحمد لله يا ربي. دخلت المسجد، ريحت، قريت قريت، جالي واحد الشيخ قال لي راك تعيط. قلت له عمي الله يحفظك، قلت له الله يحفظك، راني بلا بريد، خليني راني نقرا يا اخي في القران، مانيش ذوخر منا. وكانوا دايرين حلقه، كان يعيط بزاف الامام، سما ما يسمعونيش. من كنت نعيط ما يسمعونيش. قريت سورة سيدنا ابراهيم، ربي اشرح لي صدري والحمد لله. كتبت في جوجل سورة تدل على الظلم، لقيتها. ظلمتيني كارولين، والله غير ظلمتيني. راني حنقولها لك، هذه اخر هضره باش مش حز نهضر عليك باذن الله. باذن الله والله ما نزيد نهضر عليك. هاوليك والمصحف الكريم، حق المصحف ما نزيد نهضر عليك. كارولين انت ما تعرفينيش، سمعتي من طرف واحد، انت اديتيني، راكي فاهمه. والله ما مانيش نوكلك ربي، خاطر علاش هذه تكون اخر هضره. ربي يهديك ان شاء الله. انا نزيد نذكركم، الرسول عليه الصلاة والسلام حفروا له حفره، وهذوك كفار، راكم فاهمين، جهالة كفار كاع ما كاش. مشى طاح في نفس الحفرة اللي حفروها له، سال له دم دم، سال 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 الدم. قال لك الصحابة القميص تاعو بتل بتل بالدم. كي طلع رفد يده، الصحابة خافوا انه يدعي باش ما تدورش الدعوة على الامه، والامه هذيك فيها اولادهم. طلع يدو للسماء واش قال؟ اللهم اهدي قومي فهم لا يعلمون. واسمها كارولين، اللهم اهدي كارولين فانها لا تعلم. فهمتي؟ ماش عايز نخسر لك. ربي يهديك ان شاء الله. انا والله ما اديتك، انت اللي هضرتي عليا، حق المصحف الكريم غير انت اللي هضرتي الهضرة الاولى.